معاذ الرازي يردد دائما ويقول: إلهي إن كان صغر في جنب عطائك عملي فقد كبر في حسن رجائك أملي. اللهم إن كنت غير مستاهل لما أرجو من رحمتك فأنت أهل أن تجود على المذنبين بفضل سعتك. إلهي لو ما عرفت من عدلك ما خفت من عذابك، ولولا ما عرفت من فضلك ما رجوت ثوابك. إلهي إن كنت لا تعفو إلا لأهل طاعاتك فإلى من يفزع المذنبون، وإن كنت لا ترحم إلا أهل تقواك فبمن يستغيث المسيئون. إلهي إن كنت لا تعفو إلا لأهل طاعتك فإلى من يفزع المذنبون، وإن كنت لا ترحم إلا أهل تقواك فبمن يستغيث المسيئون. إلهي أين يذهب الفقير إلا إلى الغني، وأين يذهب الذليل إلا إلى العزيز، وأنت أغنى الأغنياء وأعز الأعزاء يا أرحم الراحمين. قال الجنيد: من كان الله همه طال حزنه، فقال الشبلي: لا يا أبا القاسم، بل من كان الله همه زال حزنه، بل من كان الله همه زال حزنه. وكان لعنبسة الخواص غلام كثير الصلاة كثير البكاء، فسأله يوما عن سبب كثرة بكائه فقال: قطع ذكر العرض على الله أوصال المحبين. قال: ثم جعل يحشرج حشرجة الموت ويقول: أتراك تعذب من يحبك، أتراك تعذب من يحبك وأنت الحي الكريم. قال: فلم يزل يرددها حتى والله أبكاني. وكان يحيى بن معاذ الرازي يقول: يا من ذكره أعز علي من كل شيء، لا تجعلني بين أعدائك غدا أذل من كل شيء. قال ابن القيم: من عرف قدر مطلوبه هان عليه ما يبذل فيه. وقال الإمام الهروي: وأعظم الرجاء رجاء أرباب القلوب، وهو رجاء لقاء الخالق الباعث على الاشتياق، وهذا الرجاء هو محض الإيمان وزبدته، وإليه شخصت أبصار المشتاقين. وهل للمحب راحة إلا عند لقاء حبيبه، وهل للمحب راحة إلا عند لقاء حبيبه. فاتخذ الله صاحبا ودع الناس كلهم جانبا. وهل للمحب راحة إلا عند لقاء حبيبه، فاتخذ الله صاحبا ودع الناس كلهم جانبا.